أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم يا ميسر كل عسير ويا جابر كل كسير، يسر علينا كل عسير فتيسير العسير عليك يسير. اللهم يسر أمورنا واشرح صدورنا واختم بالباقيات الصالحات أعمالنا. اللهم يا معلم آدم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تخرجنا بها من ظلمات الوهم، وتكرمنا بها بنور الفهم، وتوضح بها عنا ما أشكل حتى يفهم، فإنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب. اللهم صل على سيدنا محمد فاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لازلنا مع درس المنطقي مع كتاب السلم المنورة للإمام الأخضري بشرح الشيخ حسن القويسلي شيخ الجامع الأزهري رحمه الله تبارك وتعالى. ووصلنا إلى قوله فصل في الأشكال. فصل في الأشكال. نعم، نقرأ الأبيات ثم نأخذ الجديد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي قد أخرج منتهج فكره أرض الحجاب، وحط عنه من سماء العقل كل حجاب من سماء الجهل، حتى بدت لهم شموس المعرفة وهم مخدرتها منكشفة. نحمده جل على الإنعام بنعمة الإيمان والإسلام، خصنا بالخير من قد أرسل وخير من حاز المقامات العلا، محمد سيد كل مقتفى العربي الهاشمي المصطفى. صلى عليه الله ما دام الحجاب ينفذ من بحر المعاني لججا، وآله وصحبه له الهدى من شكره بأنجم في الاهتداء. وبعد فالمنطق للكلام نسبته كالنحو للسان، فيعصم الأفكار عن غي الخطا، وعن دقيق الفهم يكشف الغطاء. فهك من أصوله قواعدا تجمع من فنونه فوائدا، سميته بسلم المنورق يقابل سماء علم المنطق. والله أرجو أن يكون خالصا لوجهه الكريم ليس خالصا، وأن يكون نافعا للمبتدئ منه إلى المكونات يهتدي. والخلف في جوازه اشتغال على ثلاثة أقوال، فمن الصلاة والنواوي حرما، وقال قوم ينبغي أن يعلم. والقولة المشهورة الصحيحة جوازه لكامل القريحة، ممارس السنة والكتاب ليهتدي به إلى الصواب. إدراكه مفرد التصور والحلي، ونكون سلم بتصديق المسير، وقدم الأول عند الواقع لأنه مقدم بالطبع والنظر محتاج للتأمل، وعكسه هو الضروري الجلي. وما به إلى تصور المصير عالقا في شيء فلتبتهي، وما لتصديق به توصل بحجة يعرف عند العقلاء دلالة اللفظ على ما وفق
فهو التزام بعقل التزم مستعمل الألفاظ حيث يوجد إما مركب وإما مفرد فأول ما دل جزءه على جزء معناه بعكس ما تلا وهو على قسمين عام مفردا كلي أو جزئي حيث وجد فمفهم اشتراكه الكلي كأسد وعكسه الجزئي فأولا للذاتي في أدوات فانصره أو لعارض إذا خرج والكليات خمسة دون اتقاء جنس وخاص عرض نوع وخاص وأول ثلاثة إلى شطر جنس قريب أو بعيد أو وسط نسبة الفاضل معاني خمسة أقسام بلا نقصان توافق تشكك تخالف والاشتراك عكسه الترادف واللفظ إما طلب أو خبر وأول ثلاثة ستذكر أمر مع استعلاء وعكسه الدعاء وفي التساوي فالتماس وقع الكل حكم على المجموع ككل ذاك ليس ذا وقوع وحيثما لكل فرد حكم فإنه كلية قد علم والحكم للبعض هو الجزئية والجزء معرفته جدية معرف على ثلاثة قسم حد ورسمي ولفظي علم فالحد بالجنس وفصل وقع والرسم بالجنس وخاصة معا ونقص الحد بخاص أو مع جنس بعيد إلا قريب وقع ونقص الرسم بخاصة فقط ومع جنس أبعد قد ارتبط وما بلفظ ابتدئ شهر تبديل لفظ البردي أشهر وشق كل أن يرى مضطردا منعكسا وظاهرا لا أبعدا ولا مساويا ولا تجوزا بلا قرينة بها تحرزا ولا بما يدرى بمحدود ولا مشترك من القرينة خلا وعنده من جملة المردود أن تدخل الأحكام في الحدود ولا يجوز في الحدود ذكرها وجائز في الرسم فلما رأوا احتمل صدق لذاته جرى بينهم قضية وخبرا ثم القضايا عندهم قسمان شرطية حمدية والثاني كلية شخصية والأول إما مساوى وإما مهمل والسر كليا وجزئيا يرى وأربع أقسامه حيث جرى إما بكل أو ببعض أو بلا شيء وليس بعضها شيء جلا وكلها موجبة وسالبة فهي إلى كلا الثمان أيبا والأول الموضوع في الحمدية والآخر المعمول بالسوية وإن على الطريق فيها قد حكم فإنها شرطية وتنقسم أيضا إلى شرطية منفصلة ومثلها شرطية منفصلة جزءهما مقدم وتالي أما بيان ذات الاتصال فأوجب تلازم الجزئين وذات الانفصال دون ميل وأوجب تنافرا بينهما أقسامها ثلاثة فتعلما مانع من أو فروق أو هما وهو الحقيقي الأخص فعلما تناقض خلف القضيتين في كيف وسيط واحد أمر في فإن تكن شخصية
أو مهملا فنقضها بكيف أن تبدل، وإن تكن محصورة بالسور فانقض بضد سورها المذكور، فإن تكن موجبة كلية نقضها سالبة جزئية، وإن تكن سالبة كلية نقضها موجبة جزئية. العكس قلب جزئي قضية مع بقاء الصدق والكيفية، والكم إلا الموجب الكلية فعوضوها الموجب الجزئية، والعكس لازم لغيرها وجد باجتماع في السبعين تتصل، ومثلها المهملة السلبية لأنها في قوة الجزئية، والعكس في مرتب بالطبع وليس في مرتب بالوضع. إن القياس من قضايا صورا مستلزما بالذات قولا آخر، ثم القياس عنده قسمان فمنهما يدعى بالاقتران، وهو الذي دل على النتيجة بقوة واختص بالحملية، فإن تريد تركيبه فركب مقدماته على ما وجب، ورتب المقدمات والدراسة منها من فاسد مختبرا، فإن لازم المقدمات بحسب المقدمات آتي، وما من المقدمات صغرى فيجب اندراجها في الكبرى، وذات حد أصغر صغرهما وذات حد أكبر كبرهما، وأصغر فذاك ذو اندراج ووسط بالغلط إنتاج. الشكل عند هؤلاء الناس يطلق عن قضيتين قياس من غير أن تعتبر الأسواق، لذاك بالضرب له يشاء. نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفع بعلومه وعلوم مشايخنا في الدارين آمين. فصل في الأشكال. الشكل عند هؤلاء الناس أي المناطق فهو عام أريد به الخصوص. نعم. قال فصل في الأشكال. الفصل في اللغة الحاجز بين الشيئين، وفي الاصطلاح اسم لطائفة من المسائل المندرجة تحت باب أو كتاب غالبا. قال في الأشكال. قال في الأشكال. واضح؟ الشكل معناه لغة، الشكل لغة هو الهيئة، هيئة الشيء، هيئة الشيء، هيئة الشيء. في الاصطلاح ما ذكره الشيء يطلق عن هيئة قضيتي قياس من غير أن تعتبر الأسواق. هذا هو الشكل في اللغة والاصطلاح. الشكل لغة هو هيئة الشيء، هيئة الشيء. في الاصطلاح يطلق عن هيئة قضيتي قياس من غير أن تعتبر الأسواق كما قال الشيخ. واضح؟ يعني الهيئة المركبة من اجتماع الصغرى مع الكبرى باعتبار طرفي النتيجة مع الحد الوسط، كل هذه الهيئة تسمى شكل، كل هذا يسمى شكل. يعني الهيئة الحاصلة مع اجتماع طرفي القضية
الكبرى مع الصغرى مع اعتبار نتيجة مع الحد الوسط، كل هذا يسمى شكل. هذه الهيئة مركبة، صغرى كبرى نتيجة حد وسط، كل هذا يسمى شكل. هذا هو الشكل عند المناطق. هذا منها فصل في الأشكال. فقلنا الشكل في اللغة هو هيئة الشيء، هيئة الشيء. لذلك تقول شكل فلان كذا. ما معنى شكله كذا؟ شكله يعني تركيبته جيد. تقول شكله جميل. ما معنى شكله جميل؟ تركيبته جميلة. كذلك الشكل عند المناطق عبارة عن ماذا؟ الهيئة الحاصلة من تركب الصغرى مع الكبرى مع الحد الوسط مع النتيجة، كل هذا يسمى هيئة، يسمى شكل. مفهوم؟ هذا قال الشكل عند هؤلاء الناس مقصود بهم مناطق، فالناس عام لكن أريد به الخصوص، أريد به المناطق. عام أريد به الخاص، أطلق الناس اللي هو عام وأراد به الخاص اللي هو المناطق، لأن الناس يدخل فيهم المناطق وغيرهم، فهو عام. صحيح؟ مناطق الناس يدخل فيهم المناطق والفقهاء وكذا وكذا وكذا، لكن المناطق الخاص. لذلك الشيخ قال فهو عام أريد به الخصوص، أريد به الخصوص. نعم. يطلق. قال تحت، اقرأ معي تحت. قوله الأشكال بفتح الهمزة جمع شكل، معناه هيئة الشيء كما قلنا. تقول شكل فلان كذا، معنى هيئته. نعم. قال قوله عام أريد به الخصوص، ضابطه، هذا هو الضابط تاع العام الذي يريد به الخصوص، أن يكون العموم ليس مرادا. مثل هنا الناس غير مراد، الناس ليس مراد في اللفظ ولا في الحكم. مثل هنا الناس لا هو مراد في اللفظ ولا هو مراد في الحكم، بأن يطلق العام مرادا به الخاص، فأطلقنا الناس مرادا به المناطق من أول الأمر، فهو مجاز أبدا دائما. هذا هو ضابط العام الذي يراد به الخصوص، أن يكون العموم ليس مراد لا في اللفظ ولا في المعنى، لا في اللفظ ولا في الحكم. ويطلق العام مرادا به الخاص من أول الأمر، من أول الأمر. نحن لما قلنا عند هؤلاء الناس من أول الأمر نريد المناطق، فنحن الناس لا نريد لا لفظها ولا حكمها، وكلام، فهو مجاز أبدا دائما. نعم. وأما العام المخصوص، الآن فرق بين عام أريد به الخصوص والعام المخصوص. أيوة. وأما العام المخصوص فضابطه أن يكون العموم مرادا. نعم. فرق بين عام أريد به الخصوص وعام مخصوص. العام المخصوص لا يراد ماذا؟ يراد عمومه. وأما العام المخصوص فضابطه أن يكون العموم مرادا في اللفظ لا في الحكم. نعم، بطبيعة الحال يكون العام مرادا في اللفظ لكن ليس في الحكم. كالقوم في قولك قام القوم إلا زيدا، فإن عمومهم مراد في اللفظ. هنا العموم مراد في اللفظ، قام القوم يعني عامتهم، بدليل صحة الاستثناء. إذ لو لم يكن ما قبله شاملا للمستثنى لم يصح إخراجه، فأنت هنا ناوي لفظ العموم وليس مرادا في الحكم. نعم، أي لم يرد أن الحكم بالقيام منسحب عليه، وإلا لناقض آخر الكلام أوله. أما في الحكم أنت لا تريد العموم هنا، لا،
تريد قيام القوم ما عدا زيد، هذا هو في الحكم. والحاصل أن كل من القسمين لم يرد عمومه في الحكم، كلاهما عام أريد به الخصوص ولا العام المخصوص، كلاهما لا يراد عمومه في الحكم، كلاهما لا نريد حكمه، لا نريد فيه الحكم. نعم. وأما في اللفظ فلا عموم أيضا في العام، العام كذلك لا يراد لفظه الذي أريد به الخصوص، بخلاف العام المخصوص. أما العام المخصوص هذا تريد لفظه، تريد لفظ العموم، لكن لا تريد حكمه. فالآن العام الذي أريد به الخصوص لا يراد لفظه ولا يراد حكمه، بأن يطلق العام مرادا به الخصوص من أول الأمر. لو قلت هكذا مثلا: الشكل عند هؤلاء الناس، هذا عام أريد به الخصوص، فأنت الناس هذا لا تريده في العام، هذا اللي هو الناس لا تريده في اللفظ ولا تريده في الحكم، وإنما أطلقته وتريد به الخاص من أول الأمر، تريد بالناس المناطق من أول الأمر. فهم الكلام؟ فالآن هذا العام الذي أريد بالخصوص لا يقصد لفظه ولا حكمه من أول الأمر، وإنما تطلقه مرادا به الخاص من أول الأمر. فهمنا يا جماعة؟ بخلاف العام المخصوص، العام المخصوص يراد به اللفظ لكن لا يراد به الحكم، لا يراد به الحكم. إذا قلت قام القوم إلا زيدا، فهنا القوم قام القوم تريد عمومه في اللفظ، عمومه في اللفظ، لكن لا تريد عمومه في الحكم. لماذا؟ لأن في الحكم لا بد يخرج منه زيد. واضح الكلام؟ هذا معنى كلام الشيخ. قالوا فالحاصل أن كل من القسمين لم يرد عمومه في الحكم، كلا القسم لا يراد في الحكم. أما في اللفظ فلا عموم أيضا في العام الذي أريد به الخصوص، العام الذي أريد به الخصوص لا يراد لا لفظه ولا حكمه، وإنما يراد الخاص من أول الأمر. واضح؟ هذا هو، بخلاف العام المخصوص. أما العام المخصوص هذا يراد لفظه، يراد في اللفظ يراد قام القوم، يراد في اللفظ العموم، لكن في الحكم لا أريد في الحكم أن حكمت على جميع القوم بالقيام، لا. واضح يا جماعة الخير؟ هذا الفرق بينهم، هذه حاجة مهمة جدا ما شاء الله، يعني فائدة جميلة جدا. سطر عليها واهتم بها. نعم، أن الشيخ أتى بها ببساطة وباختصار، لو تذهب إلى كتب الأصول ستغرق في هذا الكلام، سيأتي لك بكلام تغرق لا تفهمه بهذه الطريقة البسيطة. هنا الشيخ بسط وأوضح الأمر. فالآن الشكل عند هؤلاء الناس هنا عام أريد به الخصوص، عام أريد به الخصوص. فهنا الناس لا يقصد لفظه، لا يقصد لفظ العام ولا يقصد حكم العام، وإنما المقصود هنا من أول الأمر المناطق الخاص، من أول الأمر أنا أريد المناطق. هنا الكلام، فالمراد بالناس المناطق من أول الأمر. واضح جماعة الخير؟ هذا هو من لذلك الشيخ قال فهو عام أريد به الخصوص. نعم زيد. يطلق عن أي على الهيئة كما قلنا. المراد بالهيئة قال الشيخ تحت قوله هيئة، المراد بالهيئة الهيئة الحاصلة مع اجتماع الصغرى مع الكبرى باعتبار طرفي النتيجة مع الحد الوسط. هذا هو.
هذه الهيئة كلها تسمى شكل عند المناطق. اجتماع الصغرى مع الكبرى باعتبار طرفي النتيجة مع الحد الوسط، كل هذا الاجتماع هذا يسمى شكل عند المناطق، الصغرى مع الكبرى مع طرفي النتيجة مع الحد الوسط. واضح؟ ها؟ قضيتي قياس من غير أن تختبر الأسواق. نعم، يطلق عن قضيتي قياس، يطلق على هيئة قضيتي قياس، على هيئة قضيتي قياس من غير أن تعتبر الأسواق. إذا قلت هكذا كل إنسان حيوان، كل إنسان حيوان، وكل حيوان جسم، كل إنسان حيوان وكل حيوان جسم مثلا، هذا يسمى شكل. لماذا؟ بالنظر إلى ماذا؟ بالنظر إلى الصغرى اجتماعها مع الكبرى، بالنظر إلى طرفي النتيجة اللي هو الحد الوسط والحد الأكبر والحد الأصغر. وهذا الكلام باعتبار الحد الوسط هذا الهيئة المركبة تسمى شكل. فهمنا يا جماعة؟ هذا الهيئة المركبة تسمى شكل. نعم. فقولنا من غير أن تعتبر الأصوار. أما الأصوار هذا باعتبار ماذا؟ الأصوار اللي هي كل بعض. لو نظرنا إلى هذا الهيئة وزيد عليها الصور كل أو بعض تصبح تسمى ضرب. مفهوم كلام؟ الشكل من غير أن تعتبر الأصوار، لكن لو زدنا الأصوار كل أو بعض يصبح يسمى ضرب، لا يسمى شكل، يسمى ضرب. هذا اصطلاح عندهم هكذا. مفهوم كلام؟ عن قضيتي قياس من غير أن تعتبر الأصوات، هذا هو الشكل من غير اعتبار الأصوات، الصور اللي هو الكل أو الجزء. قال قوله من غير إلى آخره، يعني أن الشكل هو النوع من القياس باعتبار مقدمتين من حيث اشتمالها على الحد الوسط موضوعا أو محمولا فيهما أو في أحدهما من غير نظر إلى الصور، وإن كان حاصلا فإن نظر إلى الصور سمي بهذا الاعتبار ضربا. هذا فهمنا يا جماعة؟ النظر إلى هيئتي القياس من غير صور تسمى شكل، أما إن زيد عليها الصور تسمى ضرب. مفهوم؟ هذا معنى كلام الشيخ، سيعطينا مثال. كقولنا الإنسان حيوان. نعم. والحيوان جسم. انظر الآن، الإنسان حيوان والحيوان جسم، وهيئة هاتين القضيتين تسمى شكلا. تسمى شكلا. أي انظر الهيئة كيف: صغرى، كبرى، حد وسط، واضح؟ وطرفي ماذا؟ طرفي النتيجة، واضح؟ اللي هو المحمول والموضوع. هذا الهيئة اللي أنت مركبة من هذا الهيئة الحاصلة تسمى عند المناطق في شكل. واضح يا جماعة الخير؟ وهو نوع خاص من القياس، نوع خاص من القياس. فهمنا الكلام هذا ولا؟ هذا هو الهيئة المركبة من صغرى وكبرى وطرفي النتيجة والحد الوسط، كل هذا يسمى شكل عندنا. أما إذا زيد عليه الصور كل أو بعض يصبح يسمى ضرب، يسمى ضربا. نعم. فهيئة هاتين القضيتين تسمى شكلا، أي نوعا خاص، نوع خاص من القياس. مفهوم يا جماعة؟ نوع خاص من القياس. نعم. أي نوعا خاصا من القياس. نوعا خاصا من القياس. نعم.
نوع خاص من القياس. نعم. إذ تعليلية إذ تعليلية إذ تعليلية. إذ تعليل إذ تعليلية أي لأن ذاك أي الذي اعتبر فيه الأسواق الذي اعتبر فيه الأسواق الذي اعتبر فيه الأسواق بالضرب له يشار. نعم. بالضرب له يشار أي يسمى ضربا خاصا. نعم، يسمى ضربا خاصا من الشكل، يعني الشكل أعم من الضرب، شكله أعم من الضرب. ثم جمع. فالقضيتان المتقدمتان قريبا الشكل فإن شكل. فالقضيتان المتقدمتان قريبا، اللي هي الإنسان حيوان والحيوان جسم، هذا شكل، هذا شكل. فإن صورتهما بالكلية فقلت كل إنسان حيوان وكل حيوان جسم، كان ضربا خاصا من الشكل الأول. هذا. فالآن الشكل عام والضرب خاص، هذا هو. واضح يا جماعة الخير؟ قال إذ تعليلية أي لأن، إذ بمعنى لأن، واضح؟ ذاك أي الذي اعتبر فيه الأصوات بالضرب له يشار، أي يسمى ضربا خاصا من الشكل، يسمى ضرب خاص من الشكل. نعم. فالقضيتان المتقدمتان قريبا ما هما؟ الإنسان حيوان والحيوان جسم، هذه هي المتقدمة قريبا. هذا شكل، تسمى شكل أنها لم تصور. فإن صورتهما بالكلية فقلت كل إنسان حيوان وكل حيوان جسم، كان ضربا خاصا من الشكل الأول. هذا. فمن الآن فرق بين الشكل والضرب. الشكل لا يصور بالأصوات، أما الضرب هو إذا صور. قال تحت قوله إذ ذاك أفرد وذكر باعتبار ما ذكر، وإن كان المشار إليه قضيتي القياس. إذ ذاك هذا اسم الإشارة، يرجع لماذا؟ يرجع إلى قضيتي القياس. لأنه قال الشكل عند هؤلاء الناس يطلق عن قضيتي قياس من غير أن تعتبر الأصوات. إذ ذاك ما المشار إليه؟ قضيتي القياس. إذ ذاك يعني إذ قضيتي القياس بالضرب له يشار. واضح كلام؟ إذ ذاك. هنا جماعة إذ ذاك يعني إذ ذاك إذ قضيتي القياس إن صورت يشار إليها بالضرب. هذا هو. واضح يا جماعة؟ رغم ذلك يعني ذكره وأفراده. لذلك قال أفرد وذكر باعتبار ما ذكر، وإن كان المشار إليه قضية القياس. يا المصريين يا أخوي أنا متعجب فيهم تسجيل.
قال إذ ذاك اسم الإشارة يرجع على قضيتي القياس. إذ قضيتي القياس لو صورت تسمى بالضرب. هذا معنى الكلام. إذ قضيتي القياس إن صورت تسمى بالضرب لها يشار. واضح؟ هذا معنى الكلام. قال تحت: فالآن فهمنا أن الشكل هو من غير أن تعتبر الأسوار. أما إن اعتبرت الأسوار فيسمى ضرب، وهو نوع من الشكل، من الشكل سيأتي، وهو خاص، يعني نوع خاص من الشكل الأول. نعم. قال: قوله خاصا أشار به إلى أن الشكل أعم من الضرب. الشكل أعم من الضرب، لأن الضروب أنواع الأشكال باعتبار النظر إلى الصورة المخصوص. واضح يا جماعة؟ لأن الضروب هي عبارة عن أنواع الأشكال، لأن الضروب أنواع الأشكال باعتبار النظر إلى الصورة المخصوص، والشكل لا ينظر فيه إلى ذلك، إلى الصورة، بل المدار على المقدمتين باعتبار الحد الوسط. هذا هو الشكل، تنظر فيه إلى المقدمتين باعتبار الحد الوسط من غير نظر إلى الأسوار. أما إذا نظرت إلى الأسوار معها تسمى ضرب. الآن فالشكل أعم والضرب أخص، لأن الضرب أنواع الأشكال كما سيأتي إن شاء الله. كل شكل تحته ضروب، كل شكل تحته ضروب. نعم، تقول الشكل الأول سيأتي تحته مثلا 4 ضروب أو كم كذا. عن الشكل عام والضرب خاص، أن الضرب نوع من الشكل، كما سيأتي إن شاء الله. لذلك قال خاصا أشار به إلى أن الشكل أعم من الضرب. الشكل أعم من الضرب. لماذا؟ لأن الضروب أنواع الأشكال باعتبار النظر إلى الصور المخصوص، والشكل لا ينظر فيه إلى ذلك، يعني إلى الصور، بل المدار على المقدمتين باعتبار الحد الوسط. واضح؟ هذا. قال: فإن صورتهما إلى آخره، أي مثلا، وليس وجود الصور لازما، بل المدار على اعتباره وملاحظته، سواء أكان موجودا أو لا. أنت تعتبر وتلاحظ، سواء وجد الصور بالفعل أو أنت اعتبرته فقط. ليس لازم أن يكون موجود، ليس بلازم، مهم أنت تعتبره. لذلك الشيخ قال: من غير أن تعتبر الأسباب. فليس شرطا أن يكون الصور لازما موجود أراه، لا، مهم أن أعتبره حتى ولو لم يكن موجود.
نعم. قال: بل المدار على اعتباره وملاحظته سواء أكان موجودا أو لا. فالمثال المذكور من غير تصوير إذا نظر إلى فقد السور فيه كان ضربا عقيما، وعلى هذا فقس. واضح يا جماعة الخير؟ هذا هو الفرق بين الشكل والضرب. الشكل من غير ملاحظة الأسوار، أما الضرب باعتبار الأسوار سواء كان الضرب موجودا بالفعل أو أنت اعتبرته فقط. نعم. زيد. وللمقدمات أشكال فقط. اسم فعل بمعنى انتهى، مقدم من تأخير. مقدم من تأخير. أربعة بلا زيادة. مقدم من تأخير. وللمقدمات أشكال فقط. فقط هذا اسم فعل بمعنى انتهي. وللمقدمات أشكال فقط يعني انتهي. مقدم من تأخير. مقدم من تأخير. واضح؟ من المفروض ماذا يقول الشيخ؟ من المفروض يقول: وللمقدمات أشكال أربعة فقط. فهو مقدم لكن حقه تأخير. حقه هكذا: وللمقدمات أشكال أربعة فقط. لكن هو ماذا؟ هو مقدم من تأخير. أصله ماذا؟ التأخير بعد أربعة، لكن هو قدم. فما يا جماعة؟ بمعنى انتهي، مقدم من تأخير. قال تحت: أي وحقه أن يكون بعد قوله أربعة. هذا هو حق، أن يكون بعد أربعة. وللمقدمات أشكال أربعة فقط. واضح يا جماعة؟ واضح يا جماعة الخير؟ لذلك الشيخ قال: وللمقدمات أشكال أربعة فقط. يعني الأشكال أربعة فقط، لا خامس لها. أربعة: الشكل الأول، الشكل الثاني، الشكل الثالث، الشكل الرابع فقط. هذا. نعم. أربعة بلا زيادة عليها. بلا زيادة على أربعة أشكال. نعم. وهذه الأشكال الأربعة تحصل من القياس. نعم، هذه الأشكال الأربعة تحصل من القياس. تحصل من القياس بحسب تكرار حد الوسط فيه. نعم. بحسب تكرار حد الوسط فيه. نعم. الأول هذا يا جماعة مثل. نعم. الأول أصبر. وهذه الأشكال الأربعة تحصل من القياس بحسب تكرار الحد الوسط فيه. هذه الأشكال بحسب تكرر الحد الوسط، على حسب الحد الوسط. قد يكون موضوع، قد يكون محمول، إلى غير ذلك. ننظر إلى الحد الوسط وتكرره. واضح؟ إذا كان الحد الوسط مثلا محمول في الصغرى
موضوع في الكبرى فهذا الشكل الأول. ننظر إلى الحد الوسط. إن كان محمولا في الصغرى موضوعا في الكبرى سنقول هذا الشكل الأول. واضح؟ إذا كان الحد الوسط محمول في الصغرى محمول في الكبرى فسوف نسميه الشكل الثاني. إذا كان الحد الوسط موضوعا في الصغرى موضوعا في الكبرى فسوف نسميه الشكل الثالث. إن كان عكس الأول، إن كان عكس الأول، ما هو الشكل الأول؟ إذا كان موضوعا في الصغرى ومحمولا في الكبرى فهذا الشكل الرابع عكس الأول. الشكل الرابع عكس الأول. فالآن الشيخ ماذا قال؟ هذه الأشكال الأربعة تحصل من القياس بحسب تكرار الحد الوسط فيه. بحسب الحد الوسط، بحسب تكرر الحد الوسط. دائما ننظر إلى الحد الوسط. لو كان كما قلنا محمول في الصغرى موضوع في الكبرى هذا الشكل الأول. لو كان محمولا فيهما الشكل الثاني. لو كان موضوعا فيهما شكل الثالث. لو كان عكس الأول شكل الرابع. بحسب الحد الوسط تتغير الأشكال هكذا. هذا معنى وهذه الأشكال الأربعة تحصل من القياس بحسب تكرار الحد الوسط فيه. فهمنا يا جماعة؟ قال تحت بحسب تكرار أي إلى آخره، أي مع مراعاة أحواله أو من كونه موضوعا أو محمولا في المقدمتين أو في واحدة فقط. قد يكون موضوع في واحدة محمول في الثانية، وقد يكون محمولا في كليهما، وقد يكون موضوعا في كليهما إلى غير ذلك. نعم. قال لأن المكرر يلغى ويترك عند الإنتاج. نعم. نعم. توقف ولا نزيد؟ زيد شوي. نعم. تقرأ. الأول حمل بصغرى حمل بصغرى وضعه بكبرى. أي حمل الحد حمل الحد الوسط في الصورة ووضعه يعني الحد الوسط إذا كان محمولا هذا معنى حمل، أي حمل يعني أن يكون محمولا. حمل الحد الوسط في الصغرى يعني يكون الحد الوسط محمولا في الصغرى، ووضعه في الكبرى يكون الحد الوسط موضوعا في الكبرى كالمثال المتقدم قريبا. هذا يدعى بشكل الأولي ويدرى. أين المثال المتقدم قريبا؟ أين هو المثال المتقدم قريبا؟ كل إنسان حيوان. كل إنسان حيوان. كل إنسان حيوان. زين. وكل حيوان أو الحد الوسط. الحد الوسط حيوان. هنا الحد الوسط قال الشيخ حمل بصغرى، محمول في الصغرى، ووضعه في الكبرى أو موضوع في الكبرى. هذا الشكل الأول عند المناطق. إذا كان الحد الوسط محمولا في الصغرى موضوعا في الكبرى فهذا الشكل الأول. الشكل الأول. نعم. نعم. ووضعه في الكبرى. نعم. كالمثال المتقدم قريبا. هذا هو كل إنسان حيوان وكل حيوان جسم. يدعى بشكل أول ويدرى. نعم. أي يسمى عنده بالشكل الأول، يسمى عند المناطق بشكل الأول. نعم. والثاني وحمله في الكل ثانيا عرف. نعم. إذا كان محمولا في الكل
في الصغرى محمول وفي الكبرى محمول. هذا معناه وحمله في الكل ثانيا عرف، يسمى الشكل الثاني. نعم. أي حمل الحد الوسطي. حمل الحد الوسطي في كل من الصغرى والكبرى. نعم. عرف عنده بالشكل الثاني. هذا إذا كان الحد الوسط محمولا في الصغرى ومحمولا في الكبرى فهذا يسمى عندهم عند المناطق بالشكل الثاني. نعم. كقولنا كل إنسان حيوان. نعم. ولا شيء من الحجر بحيوان. أو كل إنسان حيوان ولا شيء من الحجر بحيوان. فالحد الوسط اللي هو حيوان وقع محمولا في الكبرى. واضح؟ هذا يسمى ماذا؟ الشكل الثاني. نعم. والثالث ووضعه في الكل ثالثا ألف. وضعه في الكل يكون موضوعا في الصغرى وموضوعا في الكبرى. واضح يا جماعة الخير؟ نعم. وضع الحد الوسط في كل وسط. دائما تخطئ ودائما أصحح لك. الوسط بفتح السين. نعم. ليس الوسط، الوسط. وضع الحد الوسطي في كل من الصغرى والكبرى. يسمى عنده الشكل الثالث. كقولنا كل إنسان حيوان وكل إنسان ناطق. كل إنسان حيوان وكل إنسان ناطق. الحد الوسط وقع محمولا، وقع ماذا؟ موضوعا في الصغرى موضوعا في الكبرى. هذا اسمه الشكل الثالث عندهم. ورابع الأشكال عكس الأول. الأول ماذا قلنا فيه؟ محمول في الصغرى موضوع في الكبرى. الشكل الرابع عكس الأول. أن يكون الشكل الرابع ماذا؟ موضوعا في الصغرى محمولا في الكبرى. أي والشكل الرابع هو عكس الشكل الأول. فيكون الحد الوسطي فيه موضوعا في الصغرى محمولا في الكبرى. كقولنا كل إنسان حيوان. كل إنسان حيوان. نعم. وكل ناطق إنسان. وكل ناطق إنسان. واضح يا جماعة؟ وكل إنسان حيوان وكل ناطق إنسان. فالحد الوسط اللي هو إنسان وقع موضوعا في الصغرى محمولا في الكبرى، فهو عكس الشكل الأول. نعم. واضح يا جماعة؟ قال تحت تتبع معي في الحاشية. قال عكس الأول أي عكسه في التصوير، بأن تكون صورة هذا عكس صورة ذاك. عكسها في التصوير، صورة هذا عكس صورة هذا. واضح يا جماعة الخير؟ لأن قلنا العكس ما هو؟ قلب جزئي القضية، هذا هو العكس، بأن تجعل الموضوع محمولا والمحمول موضوعا كما مر علينا. فالآن هذا صورته الشكل الرابع صورته عكس صورة الشكل الأول الذي كان موضوع محمول في الرابع، والذي كان محمول في الأول موضوع في الرابع. هذا هو. قال تنبيه: هذا كله في الحمليات. نحن الآن نتكلم في الحمليات فقط. ويقال في الشرطيات: جعل الحد الوسط تاليا في الصغرى مقدما في الكبرى، هو الشكل الأول. واضح يا جماعة؟ أما في الشرطيات المتصلة جعل الحد الوسط تاليا في الصغرى مقدما في الكبرى. هذا هو. نكتب مثال ولا نكتب المثال لكي تستطيع أن تعرف الشرط؟ أعطونا مثال في قضية شرطية. كلما كان هذا إنسانا كان حيوانا، وكلما كان حيوان كان جسم.
هذا ما اسمه في الشرطية مقدم، وهذا تالي. صحيح؟ الشيخ ماذا قال في الشرطيات؟ جعلوا الحد الوسط تالي في الصورة، تالي في الصورة، أو تالي في الصورة، تالي في الصورة. صحيح؟ ثم قال لك مقدما في الكبرى، مقدما في الكبرى، الحيوان مقدم في الكبرى. صحيح؟ هكذا. ففي الشرطية أن يكون التالي هذا الحد الوسط، يكون تالي في الصغرى ومقدم في الكبرى. واضح يا جماعة الخير؟ وقس على هذا الباقي، وقس الباقي. هذا يسمى الشكل الأول في الشرطية، الشكل الأول، الشكل الأول في الشرطية. فهم مع الكلام. الشكل الثاني ماذا يكون؟ الشكل الثاني تالي في الصغرى وتالي في الكبرى، هذا الشرط. الشكل الثاني. الثالث مقدم في الصغرى مقدم في الكبرى. والرابع عكس الأول، أن يكون مقدم في الصغرى والتالي في الكبرى، عكس الشكل الأول. فهمنا يا جماعة؟ هذا بالنسبة للشرطية. قال وهذا كله في الحمليات. ويقال في الشرطيات جعل الحد الوسط تاليا في الصغرى مقدما في الكبرى، هو الشكل الأول. نحو كلما كان هذا الشيء إنسان كان حيوانا، وكلما كان حيوان كان جسما. وعلى هذا فقس. وإحنا مثلنا الحمد لله الأشكال الأربعة. واضح يا جماعة؟ هذا زيد. وهي على الترتيب في التكمل. نعم. أي وهذه الأشكال الأربعة على الترتيب في الأكملية، يعني أكملها الأول ثم الثاني ثم الثالث ثم الرابع. هذه الأشكال أربعة على الترتيب في الكمال. أكملها هو الشكل الأول، لأنه سيأتي بالمطالب الأربعة كلها، سيأتي بالموجب الكلية والجزئية، وسيأتي بالسالب الكلية والجزئية، سيأتي بكل المطالب. نعم. فأكملها الأول قال تحت فأكملها الأول ويسمى بالشكل الكامل. لماذا؟ لأنه منتج للمطالب الأربعة، الموجب الكلية والجزئية والسالب الكلية والجزئية. لذلك كان أكمل الأشكال، لأنه سيأتي بالمطالب الأربعة، سيأتي بالموجب الكلية والموجب الجزئية والسالب الكلية والسالب الجزئي. واضح؟ فكان أكمل الأشكال. نعم. ثم الثاني ثم الثاني ثم الثالث ثم الثالث ثم الرابع ثم الرابع. نعم. لأن كل واحد أوضح في الإنتاج مما بعده. نعم. لأن كل واحد أوضح في الإنتاج مما بعده. فما جماعة الخير؟ أيوة. نعم. قال لأن كل واحد إلى آخر. بيان ذلك أن الأول على مقتضى النظم الطبيعي، الأول على مقتضى النظم الطبيعي أتى بالمطالب الأربعة: موجبة كلية، موجبة جزئية، سالبة كلية، سالبة جزئية، على النظم الطبيعي. والثاني أقرب إليه من الباقيين لمشاركته في الصغرى التي هي أشرف المقدمتين، لاشتمالها على موضوع المطلوب الذي هو أشرف من المحمول. نعم. سيتكلم لما نأتي بالأشكال ونتائجها ستعرف لماذا كان الأول أكملها والثاني بعده والثالث بعده والرابع. نعم.
قال والثالث أقرب إليه يعني إلى الأول لمشاركته الأول في أخص المقدمتين بخلاف الرابع، فلا قرب له أصلا لمخالفته له في المقدمة، فهو بعيد عن الطبع جدا، ولهذا لم يوجد في القرآن خلاف الثلاثة فقط، فإنها موجودة فيه بطريق الإشارة، وقد أنكر بعضهم إنتاج الشكل الرابع والحق باعتباره هذا. واضح يا جماعة الخير؟ نعم. زين. فحيث عن هذا النظام يعدل، أي وحيث يعدل عن هذا الترتيب، عن هذا الترتيب الذي ذكرناه، مثلا بأن لم يتكرر الحد الوسط مثلا، أيوة نعم، بأن لم يتقرر الحد الوسط، هذا هو. فحيث عن هذا النظام يعدل. واضح يا جماعة الخير؟ النظام ما هو النظام الذي ذكرناه؟ أن الحد الوسط في الشكل الأول يكون محمول في الصغرى موضوع في الكبرى، الثاني يكون محمول فيهما، الثالث يكون موضوع فيهما، الرابع يكون عكس الأول. لو يعدل عن هذا الترتيب الذي ذكرناه بأن لم يتكرر الحد الوسط، فخلاص هنا قياس يفسد فاسد، قياس فاسد. نعم. فالقياس فاسد النظام، فالقياس فاسد في النظام. نعم. كقولنا كل إنسان حيوان وكل فرس صاهل، وكل فرس صاهل. الآن ما الذي حصل؟ لا يوجد حد وسط أصلا، والحد الوسط هو اللي يحدد الأشكال ويحدد الأمور، لا يوجد حد وسط. خلاص هذا قياس فاسد أصلا، هذا نظم فاسد، نظم مش قياس، لا يسمى قياس هذا أصلا، نظمه فاسد، لأنه ليس لم يتكرر فيه حد الوسط، فلا يكون لا من الشكل الأول ولا الشكل الثاني ولا الشكل الثالث ولا الشكل الرابع، يكون نظمه فاسد. نعم. بل لا يسمى قياسا، بل لا يسمى قياس أصلا، لأن القياس عنده ما استلزم النتيجة، ما استلزم النتيجة، هذا هو القياس عندهم. إن القياس من قضايا ركب مستلزما بالذات قول آخر، لكن هذا لا يستلزم النتيجة. نعم. وهذا لا نتيجة له لعدم تكرر وسطه فيه. واضح؟ فلا يسمى قياس، وإنما يسمى نظم فاسد، نظم فاسد. نعم. واضح يا جماعة الخير؟ قال بل لا يسمى قياسا إضراب إبطالي، أي ما ذكرناه من أن الخالي من الحد الوسط يسمى قياسا فاسدا، إنما هو على سبيل التساهل فقط، وفي التحقيق لا يسمى قياسا أصلا. هذا معنى كلام الشيخ من قبل لما قال هذا قياس فاسد، هذا من باب التساهل فقط، أما في التحقيق لا يسمى قياس أصلا، يسمى ماذا؟ يسمى نظم فاسد. قوله لأن القياس إلى آخر، أي والمقدمتان اللتان لم يتكرر فيهما الحد الوسط لا يستلزمان نتيجة فليستا بقياس. ما دام لا يستلزمان نتيجة فليستا بقياس. واضح يا جماعة؟ هذا معنى كلام الشيخ رحمه الله. وفي هذا القدر كفاية. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه، أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. بعد ذلك سيبدأ في شروط كل شكل، شروط كل شكل سيأتي فيه الحصة القادمة إن شاء الله.